السلام عليكم خوتي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير. اليوم في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشرح لكم السيستم ديال الالكترونيك اللي كيتواجد في جميع السيارات كيف ما بغات تكون هذه السياره. هذا الفيديو موجه للناس المحترفين والناس اللي عاد بادين في الدومين، وبالتوفيق ان شاء الله. السيستم اللي غادي نهضر لكم عليه هو السيستم ETS. هذا السيستم هو باش خدامه السياره. غادي تقول شنو كتعني او وشنو كتعني تي وشنو كتعني اس. يلا نبداو على بركه الله. شوفوا اخواني، اي حرف هنايا عنده شرح ديالو. او كتعني اونطري، اي هما المداخل، و تي كتعني تريتمون، اي هي المعالجه، ولي سورتي هما المخارج. كيف ما كتشوفوا هنا لي زونطري هما لي كابتور، ولي كابتور شنو كيديروا الدور ديالهم؟ تيصيفطوا السينيال فين؟ تيصيفطوه للكالكولاتور. دونك هنا تتم عمليه المعالجه، تريتمون، تتم عمليه المعالجه. ومن بعد فاش تتم عمليه المعالجه تيصيفط السينيال لي زاكتوياتور. لي زاكتوياتور هما لي سورتي، وبالنسبه لي ما عرفتش لي زاكتوياتور غادي نقول لكم شكون هما. كيف ما كتشوفوا اخواني في هذا اللوجيسيال ديال الهاينيس برو، الهاينيس برو 2015، غادي ناخذ في سبيل المثال السياره ديال بيجو 3008، وغادي نشوفوا جميع شكون هما المخارج والمداخل. كيف ما كتشوفوا معايا هنا لتحت، هادو هما المداخل لي زونطري، وهنا كتم عمليه المعالجه، اي هنا كاين الكالكولاتور، وهادو هما لي سورتي، هادو هما المخارج. نبداو بلي زونطري. على سبيل المثال كاين كابتور دو بوزيسيون دو فيلبروغان، كابتور دو بريسيون ابسولي du collecteur, capteur de pression de suralimentation, capteur de pression du carburant, capteur de pression d'huile, capteur de température d'air de suralimentation, capteur de température de l'évaporateur, capteur de température du liquide de refroidissement, capteur de vitesse d'arbracam. كاينين بزاف ديال لي كابتور اي هما المداخل. وبالنسبه للمخارج كيف ما كتشوفوا معنا هنايا على سبيل المثال commande de position du papillon, commande de pression du carburant, commande de pression de turbo, compresseur de climatiseur, injection de carburant, pompe d'huile. كاينين بزاف ديال المخارج. المهم حنا خدينا على سبيل المثال هادو باش تعرفوا. هنا هادو هما لي زونطري كيف ما كتشوفوا، هادو هما لي كابتور. لي كابتور تيصيفطوا السينيال للكالكولاتور، اي هنا تتم عمليه المعالجه، ومن بعد تيصيفط السينيال لي زاكتوياتور، هادو هما لي زاكتوياتور. من بعد ما شفنا في اللوجيسيال ديال الهاينيس برو المخارج والمداخل وفين كتم المعالجه ديال المعلومات، دابا غادي نركزوا مزيان على هذه النقطه، اي لي كابتور كيفاش كيخدم وكيفاش كيصيفط المعلومه للكالكولاتور اي عقل السياره. كيف ما كتشوف اخوتي دابا غادي ناخذ شي حساس كيف ما كان باش نشرحوا عليه. على سبيل المثال غادي نشوف كابتور دو بريسيون دو سيراليمونطاسيون، من بعد نمشيو ليماج باش نشوفوا الصوره ديالو كي داير. هو هذا كيف ما كتشوفوا، وغادي نخرجوا عليه باش يبان مزيان. من بعد نامبريميو
كيف ما كتشوف اخوتي هنايا كنتمنى تكون الصورة واضحة، وغادي ان شاء الله نبداو الشرح. كتشوفوا هذا الكابتور مقسم على جوج ديال الاجزاء، لو كور سونسيبل اي لو كور ديبروف، وجميع الحساسات فيهم هاد جوج ديال التقسيمات. هاد الجزء مرتبط مع الكهرباء، وهذا الجزء الثاني مرتبط مع لو غروندور فيزيك. غادي تقول دابا شنو هو لو غروندور فيزيك؟ شوف، غير تبع معايا الفيديو حتى الاخر وان شاء الله غادي تفهم مزيان. قلنا هذا الجزء مرتبط مع لو غروندور فيزيك، والوظيفه ديال هذا الجزء الكهربائي تيحول هاد لو غروندور فيزيك تيحولو لسينيال الكتريك وتيصيفطها للكالكولاتور. كاينين بزاف ديال الناس ما كيعرفوش انواع ديال لي سينيال اللي كيرسلوهم الحساسات. بقاو معايا غادي نشرح لكم هاد الشيء كامل. كتشوفوا في هاد الورقه درت لكم ملخص باش نفهمكم اش كنعنيو بلا غروندور فيزيك اي سينيال الكتريك. اول حاجه غادي نبداو بها هي لا غروندور فيزيك. كيف ما كتعرفوا ان الحساسات كيتعرضوا لتاثيرات، وهذوك التاثيرات هما المعلومات اللي سيصيفطوهم الحساسات للكالكولاتور، وهاد التاثيرات هما هاد السته: ميكانيك اي فيها موفمون لا بريسيون لا ديبلاسمون، وثيرميك كنعني بها لا تمبيراتور، مانيتيك سي لو شون مانيتيك، الكتريك فيها الكورون طونسيون، ورادياتيف لوميير اي فيزيبل، اي بيون فيها الشيميك لوميديتي اي لي غاز. عندنا هاد الكابتور دو بريسيون دو سير اليمونطاسيون تيتعرض للضغط عليها لا غروندور فيزيك ديالها ميكانيك. وكاين على سبيل المثال حساس واحد اخر ديال الضغط، كاين كابتور ديال بريسيون دو كاربيرون حتى هو ميكانيك، وكاين التيرميك كمثلا كابتور دو تمبيراتور دير، كابتور دو تمبيراتور دو كاربيرون، وكاين مانيتيك تيتعرض للشون مانيتيك زعما الحقل المغناطيسي، مثلا الكابتور ديال الفيلبروكان. وكاين الكتريك تيتعرض للكورون طونسيون رادياتيف في بيو لا لوميير فيزيبل شيميك لوميديتي الرطوبه والى اخره. ما شرح لكم لا غروندور فيزيك، دابا غادي نشرح لكم السينيال الكتريك. كيف ما قبل قلت لكم ان الكابتور تيتقسم على جوج اجزاء. هذا الجزء مرتبط بلا غروندور فيزيك، وهذا الجزء مرتبط مع الالكتريسيتي. هذا الجزء هذا الوظيفه كيف ما قلت لكم الوظيفه ديالو كيحول هاد لا غروندور الفيزيك لواحد السينيال الكتريك، تيحولو السينيال الكتريك. والسينيال الكتريك فيه ثلاثه ديال الاجزاء: اما تيكون سينيال لوجيك، ولا سينيال انالوجيك، ولا سينيال نيميريك. غنبداو بالسينيال لوجيك. السينيال لوجيك شنو هو؟ تيكون 0 1، داير بحال لانتيليبتور، تيكون 0 1 0، اما مفتوح اما مغلوق، اما مفتوح اما مغلوق. 0 1 مثلا باغ اكزومبل كيفاش تيكون السينيال، اما 0 مفتوح، هنايا مغلوق مفتوح مفتوح مغلوق مغلوق مفتوح الى اخره. الانالوجيك تيكون سينيال فاريابل، تيكون مثلا ها هو هذا المنحنى كيف ما كتشوفوا فاريابل، فهمتي؟ تياخذ بزاف ديال القيم. ها هو طالع هنايا ل 5 فولت هابط، عاوتاني طالع ل 3 فولت هابط، عنده قيم فاريابل. وكاين سينيال نيميريك. هذا السينيال نيميريك هو سينيال فاريابل، ولكن ما تيديباساش 0 1، تيكون 0 1. كيف ما كتشوفوا عندنا هذا المنحنى ها تيهبط ل 0، عاوتاني تيعاود يطلع، ولكن ما تيديباسيش تيلعب غير ما بين 0 1. المهم كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تبارطاجي.